السلام عليكم. كما نعلم تشتهر دولة أستراليا بتقدمها الكبير من ناحية جودة الحياة والتنمية البشرية والرعاية الصحية والتعليم والحرية الاقتصادية والحريات المدنية، فهي تحتل المرتبة الثانية في قائمة أغنى الدول من حيث ثراء الشخص البالغ بعد سويسرا، والمرتبة الثالثة عشر في التقدم الاقتصادي. وأستراليا دولة ملكية دستورية برلمانية فيدرالية عاصمتها كامبرا، وتعتبر أصغر قارة في العالم وسادس أكبر دولة من حيث المساحة الإجمالية، وبالتالي تعد فكرة الهجرة إلى جنوب أستراليا أمر مميز جدا، خاصة وأن هذه الدولة هي أستراليا، فهي تمتلك مدن متنوعة منها الكبيرة ومنها الصغيرة. وفي هذا الفيديو سأقدم لكم فرصة لجميع الأشخاص الذين يحلمون بالهجرة إلى دولة أستراليا واصطحاب عائلاتهم معهم. في البداية قد يتم اختيار المهاجرين المهرة المقيمين خارج دولة أستراليا والذين قدموا تعبير عن اهتمامهم في Expression of Interest من خلال نظام Skill Select من قبل ولاية أو إقليم في جنوب أستراليا، ودعوتهم للتقدم بطلب يتمكنوا من الحصول على ترشيح من الدولة والذي يزيد من نسبة نقاطهم، وعليهم اختيار ولاية أو إقليم في أستراليا للانتقال إليه إذا تم قبول طلبهم. شروط ومتطلبات التقديم على هذه الفرصة: أولا يجب أن تكون جميع الأوراق والمستندات مترجمة للغة الإنجليزية. ثانيا يلزمك جواز سفر ساري المفعول، ويجب أن يتضمن اسمك وصورتك وتاريخ ميلادك ورقم جواز سفرك. ثالثا يتوجب عليك تقديم نسخة من سيرتك الذاتية. رابعا ستحتاج إلى تقديم المستندات الداعمة التي سأتحدث عنها الآن كدليل على خبرتك في العمل، مثل خطاب من صاحب العمل يؤكد مسمى الوظيفة والمهام التي تقوم بها، إضافة إلى الراتب وعدد ساعات العمل في الأسبوع. ويجب أن يكون الخطاب معتمد وموقع مؤرخ من قبل المدير المعني أو قسم الموارد البشرية. ويجب أن توضح الرسالة المرسلة مع الخطاب الاسم والوظيفة وعنوان البريد الإلكتروني ورقم الاتصال الخاص بالمدير. وبمجرد تقديم طلب التعبير عن الاهتمام Expression of Interest الخاص بك، سوف يكون بإمكان حكومة جنوب أستراليا عرض طلبك، وقد تقوم بدعوتك للتقدم بطلب للحصول على الترشيح من الولاية للحصول على تأشيرة معينة دائمة للفئة الفرعية 190 أو تأشيرة العامل المهني الإقليمية المؤقتة الفئة الفرعية 491. بالنسبة لتأشيرة العمال المهرة الدائمة 190. نبدأ مع مزاياها. أولا هذه التأشيرة متاحة للعمال المهرة المقيمين خارج دولة أستراليا والذين يرغبون في القدوم إلى الدولة للعيش والعمل بشكل دائم. ثانيا تسمح لك هذه التأشيرة بالعمل والدراسة في أي مكان ترغب فيه في أستراليا. ثالثا بإمكانك أن تكفل أقاربك المؤهلين للحصول على الإقامة الدائمة. رابعا إذا كنت مؤهل فتسمح لك هذه التأشيرة التقدم بطلب الحصول على الجنسية الأسترالية لتصبح مواطن له حقوق كجميع المواطنين الأصليين. شروط الحصول على تأشيرة 190. في البداية يجب أن تكون مهنتك مطلوبة في قائمة المهن والوظائف المطلوبة. يجب أن يكون لديك 3 سنوات من خبرة العمل. يجب أن يكون لديك تقييم المهارات المناسبة لمهنتك من خلال جهات محددة. يجب أن يكون عمرك أقل من 45 عام عندما تتم دعوتك للتقدم بطلب للحصول على التأشيرة. سجل عدلي خالي من الجرائم. استيفاء اختبار النقاط. يجب أن تكون حاصل على شهادة لغة إنجليزية. وأخيرا إرسال طلب تعبير عن الاهتمام الإعلامي برغبتك في التقدم بطلب الحصول على التأشيرة. معلومات عن إرسال طلب التعبير عن الاهتمام Expression of Interest. أولا عليك كتابة الاسم الأول واسم العائلة، تاريخ الولادة وبلد الميلاد وجنسك وتفاصيل جواز سفرك وجنسيتك ومكان الإقامة والحالة الاجتماعية وبعض المعلومات الأخرى. أما عن وقت المعالجة فهو بين 3 و4 أشهر. بالنسبة لتأشيرة العمال المهرة الإقليمية المؤقتة الفئة الفرعية 491. نبدأ مع مزاياها.
أولا، هذه التأشيرة متاحة لجميع الأشخاص المقيمين خارج أستراليا والذين يرغبون بالسفر والعمل لمدة 5 سنوات ومن ثم العودة إلى بلدهم الأم، ولكن إذا أعجبتهم فكرة الإقامة هناك فبإمكانهم فيما بعد التقدم بطلب الحصول على الإقامة الدائمة. ثانيا، سيكون بإمكانك العيش والعمل والدراسة في منطقة إقليمية معينة في أستراليا. ثالثا، التقدم بطلب الحصول على الإقامة الدائمة بعد مرور 3 سنوات من وقت منحك التأشيرة. شروط الحصول على تأشيرة 491: يجب أن يتم ترشيح المتقدم من قبل وكالة حكومية تابعة للولاية أو الإقليم في جنوب أستراليا، أو على أساس أن يتم رعايته من قبل أحد أقاربه المقيمين في الدولة. يجب أن تكون مهنتك مطلوبة بين المهن والوظائف المطلوبة. يجب أن تكون حاصل على شهادة لغة إنجليزية. يجب أن يكون لديك تقييم المهارات المناسبة لمهنتك من خلال جهات محددة. وأخيرا، إرسال طلب تعبير عن الاهتمام لإعلامهم برغبتك في التقدم بطلب الحصول على التأشيرة. وبالطبع ستكون معلومات إرسال طلب التعبير عن الاهتمام expression of interest مثل التأشيرة السابقة، وهي كتابة الاسم الأول واسم العائلة، تاريخ الولادة، بلد الميلاد، جنسك، تفاصيل جواز سفرك وجنسيتك، مكان الإقامة، الحالة الاجتماعية ومعلومات أخرى سوف تطلب منك. وفي النهاية سوف تقوم حكومة جنوب أستراليا بتقييم المرشحين على أساس الجدارة من خلال العوامل التالية ضمن مهنتهم المعينة: 1. سنوات ومجال العمل الماهرة. 2. الكفاءة في اللغة الإنجليزية. 3. نقاط الإكسبريشن أوف انترست. هذا كل شيء بالفيديو. ملاحظة: جميع المواقع المطلوبة ستجدونها في صندوق الوصف أو في أول تعليق. السلام عليكم.